من الأشياء اللي ضروري تكون ببيت كل موظف وأم هالمساعدة الصغيرة اللي أخذتها من كولين. أنا شخصيا وصلت لمرحلة إني ما أستغني عنها. أنا أنجز شغلي وألقى بعدها البيت يليق، واللي يميزها إنها عملية ومريحة. بقولكم ليش. تخيلوا تشتغل من 70 ل 80 دقيقة وتشحن من 3 ل 5 ساعات، وسعة الحاوية فيها 220 ملي، وقوة شفطها من 400 ل 500 باسكال، وفيها فرش تخليها توصل حتى للزوايا، ومنفذ يشفط الأتربة، وفيها أكثر من وضع للتنظيف، وعليها ضمان لمدة 2 سنين.